الحلقه دي اسمها التواصل مع الارواح. زي ما في جن وفي ملائكه، في ناس ماتت كانوا يعني بشر ماتوا وارواحهم لسه ما انتقلتش لبرزخ عاليه. ليه؟ لان الناس دي بتبقى ميته في ظروف خلتهم لسه متعلقين في الارض، في حادثه، في مخدرات، ميت ولسه متعلق بحد من اهله، قلقان عليهم او خايف عليهم او زعلان منهم، او ميت في غضب، او حد ضربه، او في حرب، او في حاجات كده. فبيبقى الجسم مات راجع للارض بس روحه لسه تقيله، الذبذبات بتاعته تقيله، مش قادر يطلع لذبذبات عاليه، فبيبقى ستك عالق متعلق. لا عارف يعيش في جسم في الارض، ولا عارف يرجع للبرزخ، يرجع لربنا تاني. تمام. فالارواح دي بتعمل حاجه من اتنين: يا اما بتدور على حد حي عنده نفس المشاعر اللي هم ميتين بيها ويتعلقوا بيه ويتغذوا على الطاقه بتاعته. يعني لو واحد مثلا ميت منتحب عشان حزين، بيدور على حد حزين وبيتعلق بيه عشان يمتص من الطاقه بتاعته ويتغذى عليه. او واحده ميته غضبانه، او واحد ميت غضبان في حرب او بتاع، بيدور على حد عنده غضب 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 وبيلزق فيه ويتغذى على الطاقه بتاعته. يا اما الحاجه الثانيه، بيدوروا على حد يبقى عنده روحانيات وبيعرف يتواصل مع الارواح ديت ويساعدها ان هي تريزولف او تحل المشاكل النفسيه اللي عندها دي او الروحانيه. على فكره النفسيه جزء من الروحانيات، هي اسمه سايكولوجي او سايكايتري. كلمه سايك يعني روح، علم الروح، فسايكولوجي يعني علم الروح. anyway، بيساعدهم ان هم يريزولف المشاعر اللي عندهم ديت عشان روحهم تبقى خفيفه ويقدر يرجع لربنا تاني. طيب ازاي التواصل ده بيحصل؟ هم الكاميرا اخترعوها ازاي، والموبايل اخترعوه ازاي، والكمبيوتر اخترعوه ازاي؟ كل ده ريفرس انجينيرنج من خلقه ربنا. احنا فكره التواصل، التخاطر عن بعد، هي دي فكره الموبايل. كل البشر زمان كان عندهم المواضيع دي، بس العلم اندثر واحنا بقينا متعلقين اكتر بالتكنولوجيا وانفصلنا عن الطبيعه، ففقدنا القدرات الخارقه اللي عندنا. هي ما كانتش خارقه، ده عايز الحيوانات كلها تعمل كده. تبقى انت قاعد بتفكر في صاحبك بقى ما شفتوش بقالك 10 سنين، تلاقيه اتصل. تمام. فاحنا زي ما بنتصل بالتليفون ومخك بيبعت ذبذبات وبيستقبل ذبذبات، نفس الكلام هم الارواح دي بتبقى عايشه في عالم الذبذبات. فاحنا مجرد ما احنا بنتكلم معاهم في مخنا بكلام او حتى بس بافكار وباي لغه، يعني مش لازم تتكلم باللغه اللي هو بيفهمها وانت بتفهم، ممكن تتكلم مع واحد بيتكلم هيروغليفي بس هم بيحسوا بالافكار بالذبذبات، مش باللغه، مش باللينجويستكس، مش بالفوكلز، مش بالصوت. تمام. فانت لما بتتواصل معاهم وتبعت لهم افكار وتبقى مركز وتسمع، انت بتحس بالرد وبتحس، وبيبقى في كونفرزيشن بقى رايح جاي، وتشوف ايه المشكله وتحلها لهم ازاي والكلام ده. فاول حاجه لازم تصالحهم، اللي هو انا اسف على اللي حصل، انا بحبكم، انا عارف ان انتوا بتحبونا، شكرا ان انتوا لسه متعلقين بينا. واخر حاجه تشجعهم ان بص، العالم ده خلاص ما فيهوش اي حاجه تفضل مرتبط بيه، خلاص ليت جو وانسى وارجع لربنا. اي حاجه انت عايزها فكر فيها هتلاقيها اتحققت وجات لك على طول. اي حد عايز تشوفه، اي حاجه نفسك فيها، لان هم بيبقوا معظمهم مش عارفين ان هم ميتين اصلا. تمام. فهو ده التخاطر مع الارواح، ان انت بتساعدهم ان هم يخففوا المشاعر السلبيه اللي عندهم ويرجعوا لربنا تاني ويتواصلوا مع ربنا بالخمس خطوات اللي احنا قلنا عليهم: تشكرهم وتصالحهم وتحبهم وتقول لهم ان انت عارف ان هم بيحبوك، وتشجعهم ان هم يروحوا مكان احسن. بس ده منتهى السهوله.